عزيزي الطالب، هسه بعد ما أخذنا استراحة قصيرة راح نجي نكمل معاكم المحاضرة الرابعة. ولكن قبل ما نكمل المحاضرة أكو ملحوظة لازم أقول لك عليها. عزيزي الطالب، كل الرسومات اللي أخذناها لحد الآن من بداية المحاضرة الأولى ولحد الآن، ترى هاي الرسومات أنت غير مطالب بأن تحفظها. هاي الرسومات أنا دارج لك إياها وهي موجودة عندك بكتابك المنهجي فقط حتى المعلومة تنخزن زين في ذاكرتك، حتى تفتهم الموضوع بشكل أكبر، ولكن أنت غير مطالب بأن تحفظهن. تمام؟ أما لما يجي رسم مهم أنا راح أقول لك عزيزي الطالب هذا الرسم مهم لازم تحفظه وأنت مطالب به، واحتمال يجي لك بالوزارة يطلبه منك. وضحت؟ فقط حبيت أن أتطرق لهاي الملحوظة. هسه بعد ما كملنا العوازل الغير قطبية كامل، وقلنا آخر شيء المجال الكهربائي المحصل بالنتيجة النهائية شي يصير اي كي شي يساوي له اي ناقصا اي دي. شوف عزيزي الطالب، هذا القانون اي كي يساوي له اي ناقصا اي دي هو يخص العوازل القطبية والعوازل الغير قطبية. يعني لما يقول لك شنو يصير بالمجال الكهربائي المحصل بالعوازل القطبية، بالنتيجة النهائية المجال الكهربائي المحصل راح يقل وفق يا قانون هذا القانون اي كي يساوي اي ناقصا اي دي. اي شي يساوي لي المجال الكهربائي الخارجي هذا ما بين صفيحتين المتسعة المتولد ناقصا اي دي. اي دي شي يساوي المجال الكهربائي المتولد داخل جسم العازل. يا عازل هذا إذا كان العازل القطبي هذا داخل جسم العازل القطبي، أما إذا كان العازل غير قطبي هذا الإي داخل جسم العازل غير قطبي. فهمت عزيزي الطالب؟ تمام. هسه نيجي هنا عندك سؤال وزاري جاي في أحد السنوات، يقول لك في أي نوع من أنواع العوازل الكهربائية تظهر شحنات سطحيها على وجهيها؟ قلنا نجي نفكك السؤال. أنواع العوازل الكهربائية احنا قلنا عندنا نوعين العوازل الكهربائية، عندنا عوازل قطبية وعوازل غير قطبية. يقول لك بأي وحدة منها تظهر شحنات سطحية على وجهيها؟ إذا أنت كنت مركز معايا بالمحاضرة السابقة وأثناء ما شرحت لك إياها مباشرة راح تجي تقول لي العوازل الغير قطبية، لأن أنا ما أثناء ما شرحت لك الموضوع حتى بالرسم قلت لك الشحنات السطحية وين راح تظهر. تمام؟ وأيضا موجودة عندك هنا ضمن الشرح. إذن وين راح تظهر لي الشحنات السطحية؟ راح تظهر لي بالعوازل الغير قطبية. وراء الجزء الثاني ما سوى شيء يقول لك اذكر العلاقة الرياضية للمجال الكهربائي المتولد من هذه الشحنات. إذن يا علاقة يقول لي يقصد لي هذا المحصلة النهائية بالعوازل الغير قطبية شي يصير عندي المجال الكهربائي المحصل راح يقل وفق يا علاقة هاي العلاقة اي كي شي يساوي اي ناقصا اي دي. إذن هذا الجواب النموذجي مال هذا السؤال الوزاري. تمام؟ هسه نجي على هذا القانون دلتا في كي. دلتا في كي يقصد به فرق الجهد بين صفيحتين متسعة. دلتا في شي يساوي لي فرق الجهد بين صفيحتين المتسعة. الكي شي يساوي لي العازل الكهربائي. إذا دلتا في كي فرق الجهد الكهربائي بين صفيحتين المتسعة بها حالة في حالة وجود العازل بين صفيحتين. دلتا في كي قانون شي يساوي لي يساوي دلتا في على كي، يعني فرق الجهد على ثابت العزل الكهربائي للمادة، وهذا يكون بدون وحدات والدلتا في وحتى الفولت. شوف عزيز الطالب، احتمال يقول لك عرف لي فرق الجهد بين صفيحتين المتسعة بحالة وجود العازل بين صفيحتيها. أي تعريف لما يجي لك أريدك تتذكر القانون ماله وتعرف على أساس القانون ماله. إذا قال لك على سبيل المثال عرف لي فرق الجهد بين صفيحتين متسعة بحالة وجود عازل بين صفيحتين، تقول هو النسبة ما بين فرق الجهد بين صفيحتين متسعة إلى
ثابت العزل الكهربائي للمادة. أو تقول هو حاصل قسمة فرق الجهد بين صفيحتين المتسعة على ثابت العزل الكهربائي للمادة. هاي القوانين لازم تحفظها عزيزي الطالب. دلتا في كي شي يساوي لي دلتا في على كي، وتعرف دلتا في كي شو معناته، دلتا في شنو معناته، والكي شنو معناته. الكي شنو معناته؟ ثابت العزل الكهربائي للمادة. شوف عزيزي الطالب، كل مادة عازلة إلها كي خاص بها. الكي شنو معناته؟ ثابت العزل الكهربائي. إذن كل مادة عازلة إلى كي، قيمة كي خاصة به. يعني مثلا المطاط إلى قيمة ثابت عزل كهربائي خاص به، الخشب إلى ثابت عزل كهربائي خاص به، وهكذا. فهمت علي؟ هسه نجي إلى هذا القانون. إي كي شي يساوي لي؟ الإي كي شنو معناته؟ مقدار المجال الكهربائي بوجود العازل بين صفيحتين المتسعة. الإي من شنو جاي؟ إلكتريك. الإي شنو معناته عزيز الطالب؟ الإي معناته مجال كهربائي. إي كي يعني يقصد لي مقدار المجال الكهربائي بحالة وجود العازل. تمام؟ إي كي شي يساوي لي؟ إي على كي، يعني تقسيم. الإي شو يقصد به؟ مقدار المجال الكهربائي بالحالة الاعتيادية، يعني ما بالحالة اللي ما موجود عازل، على كي. الكي قلنا شنو هو؟ ثابت العزل الكهربائي. أريدك تعرف هاي الشغلة دائما، الكي خالي من الوحدات، ما بوحدات. يعني لما أجي أكتب القانون الكي ما بوحدات. أما الإي المجال الكهربائي الوحدة مالته فولت على متر. فولت على متر، يعني الفولت بالبسط والمتر بالمقام. وأيضا المجال الكهربائي ينقاس بوحدة نيوتن على كولوم. نيوتن بالبسط والكولوم بالمقام. تمام عزيز الطالب؟ إذن المجال الكهربائي شنو وحدته؟ الوحدة مالته فولت على متر، وأيضا الوحدة مالته نيوتن على كولوم. هم هذا وحدته وهم هذا وحدته. لازم أنت الوحدات تكون حافظهن. ليش لازم تكون حافظهن؟ المحاضرات الجاية راح تعرف ليش. وأيضا عزيز الطالب احتمال راح يقول لك عرف لي مقدار المجال الكهربائي بين صفيحتين المتسعة بوجود العازل. يعني الإي كي قبل تقول هو النسبة ما بين مقدار المجال الكهربائي بين صفيحتين المتسعة في حالة وجود الهواء أو الفراغ بين صفيحتيها إلى ثابت العزل الكهربائي. أو تقول هو حاصل قسمة مقدار المجال الكهربائي المتولد بين صفيحتين المتسعة إلى ثابت العزل الكهربائي للمادة العازلة. تمام؟ شوف أنا قاعد أطلع التعاريف من وين؟ من القانون. فقط المطلوب منك أن تفتهم عزيز الطالب. هسه عندنا هذا القانون. هذا القانون شنو؟ مقدار المجال الكهربائي بين صفيحتين متسعة. أقول لك عرف لي المجال الكهربائي بين صفيحتين متسعة. راح تقول هو النسبة. هو نسبة، شوف هنا شلون جاي مرتب لك إياهاني. تقول هو النسبة فرق الجهد بين صفيحتين المتسعة إلى معناته خط كسر إلى البعد بين الصفيحتين، وتقاس بوحدة فولت على متر. هسه شنو اللي يقاس بوحدة الفولت على متر؟ المجال الكهربائي. شوف أنا قبل شوي ايش قلت لك؟ قلنا قبل شوي الإي وحدة قياسه شنو؟ فولت على متر، وأحيانا نفس الوحدة مالته نيوتن على كولوم. إذن المجال الكهربائي إلى وحدات قياس اثنين، هم فولت على متر وهم نيوتن على كولوم. هو منهجك الدراسي ذاكر لك الفولت على متر، ولكن احتمال أخاف يجيب لكم هذا، فلازم هذا همين تعرفه. تمام؟ هسه نجي لقانون
سعة المتسعة بوجود العازل الكهربائي بين الصفيحتين. شوف، أي كلمة لما أذكر لك أقول لك عازل معناته كي. إذن سعة المتسعة بوجود العازل الكهربائي. شنو قانون السي كي؟ شي يساوي لي كي في أبسلون نوت في أي على دي. أكرر، قانون سعة المتسعة بوجود العازل الكهربائي هذا قانون السي كي شي يساوي كي في أبسلون نوت في أي على دي، يعني الكي في أبسلون نوت في أي على دي. وأيضا إلى قانون ثاني وهو سي كي يساوي لي الكي في السي. هسه نجي على هذا القانون نجزئه. السي كي قلنا ايش معناته؟ سعة المتسعة بوجود العازل بين الصفيحتين. الكي قلنا الكي شنو هو؟ ثابت العزل الكهربائي ما له وحدات. هذا أبسلون نوت هو معناته سماحية الفراغ. هذا ثابت ينطيك إياه بالسؤال إذا جاب لك إياه في الامتحان الوزاري جوب نهاية الأسئلة يقول لك استفد وينطيك المعلومة مالت هذا. الأي شو يقصد به؟ المساحة السطحية المتقابلة لكل من صفيحتي المتسعة. هذا الوحدة مالته شو تكون؟ متر مربع. أنا ما كاتبه، خلي أكتبه لكم. تمام عزيزي الطالب؟ المساحة بيا وحدة تقاس بوحدة المتر مربع، أم تربيع معناته. والدي ايش معناته؟ البعد بين صفيحتي المتسعة. الدي من شنو جاية؟ معناته من الإنجليزي مختصر distance، والأي مال area. تمام. والكي جاية من constant ثابت. هسه تكلمنا عن هاي المصطلحات. هسه هاي نفس الحالة. السي كي قلنا السي كي ايش معناته؟ سعة المتسعة بحالة وجود العازل. الكي شنو معناته؟ قلنا ثابت العزل الكهربائي، هذا ما له وحدات. عفوا، السي كي شنو وحداته أيضا؟ السي كي قلنا أيضا وحداته الفارات أو أجزاء الفارات، مايكرو فارات، بيكو فارات، نانو فارات. وأيضا هنا عندك السي شنو وحدته؟ السي أيضا وحدته الفارات أو أجزاء الفارات، نانو فارات، بيكو فارات، مايكرو فارات. والسي هنا يقول لك شو يقصد به؟ سعة المتسعة بوجود الهواء أو الفراغ بين صفيحتيها، يعني ماكو عازل بيناتهم. تمام عزيزي الطالب؟ إذا أنت مطالب أن تحفظ هاي القوانين. لازم تعرف إي كي شنو يساوي لي، دلتا في كي شنو قانونه، إي كي شنو قانونه، الإي شنو قانونه، والسي كي شنو قوانينه. إذا جاب لك تعريف أريدك أن تتذكر القانون ماله. إذا تذكرت القانون ماله راح يسهل عليك كتابة التعريف. تمام عزيزي الطالب؟ هسه عزيزي الطالب بعد ما تكلمنا عن القوانين تمام المطلوبة منك، هسه عندك هنا ورا يجينا سؤال وزاري مذكور في أحد السنوات السابقة، يقول لك ما الفرق بين العوازل القطبية والغير قطبية؟ خلينا نغير اللون. يقول لك ما الفرق بين العوازل القطبية والعوازل الغير قطبية؟ العوازل القطبية إذا تجي أنا شرحت لك إياها مسبقا، تعمل مقارنة بسيطة ما بين العوازل القطبية والعوازل الغير قطبية. العوازل القطبية قلنا هناك تمتلك جزيئاته عزوما كهربائية ثنائية القطب تكون دائمية، وشرحت لك إياها بالتفصيل شنو أقصد بهاي العبارة. مثال على العوازل القطبية قلنا الماء النقي. هنا بالعوازل الغير قطبية تكتسب جزيئاته بصورة مؤقتة عزوما كهربائية ثنائية القطب طريقة الحث الكهربائي. إذا هنا عزوم الكهربائية مال تشبيهها
دائمية، هنا إيش بيها مؤقتة. مثال عليه قلنا الزجاج والبولاثيلين. النقطة الثانية بالفرق، هنا يقول لك يكون التباعد بين مركزي الشحنتين مالت الجزيئة الموجبة والسالبة ثابتا. هنا يكون التباعد بين مركزي الشحنتين الموجبة والسالبة مو ثابت. الفرق الثالث بيناتهم، هذا لما أدخل العوازل القطبية داخل مجال كهربائي، المجال الكهربائي إيش راح يسوي لي؟ راح يؤثر في هذه الدايبولات ويجعلها يصطف موازاة خطوط المجال. يقول لك وسوف تحافظ جزيئات على اتجاه حتى بعد زوال هذا المجال، يعني بعد إزالة المجال الكهربائي، وأنا شرحت لك هذا الأمر. تمام. هنا بالعوازل غير قطبية يقول لك عند إدخاله داخل مجال كهربائي سيعمل المجال الكهربائي بين الصفيحتين على إزاحة مركزي الشحنتين الموجبة والسالبة في الجزيئة الواحدة بإزاحة ضئيلة، أي سيكتسب بصورة مؤقتة عزومة كهربائية ثنائية القطب، وسيزال هذا العزم بمجرد زوال المجال الكهربائي المؤثر. أيضا أنا شرحت لك هذا الأمر. إذن هذا السؤال يقول لك سوي لي فرق بين العوازل القطبية والعوازل غير قطبية، تذكر له 3 نقاط من العوازل القطبية و3 نقاط من العوازل غير قطبية، الفرق بيناتهم، وأنا شارح لك إياها مسبقا بالتفصيل. تمام عزيزي الطالب. هسه نجي عزيزي الطالب، عندك بعد سؤال وزاري ذاكر لك أيضا إياه في أحد السنوات السابقة، جايب لك إياه. يقول لك عرف لي ثابت العزل الكهربائي للمادة العازلة. قلنا شو يقصد؟ هو ربما ما راح يقول لك كي، فقط يقول لك ثابت العزل الكهربائي. أنا أعرف ضمن منهجي ثابت العزل الكهربائي الرمز ماله شنو؟ كي. إذا الكي القانون ماله شلون أجيبه؟ أنا قبل شوية لما ذكرت لك القوانين كان عندنا أحد القوانين شي يقول لك سي كي شي يساوي لي كي سي. شوف هو قانون ثابت العزل الكهربائي جاي ماخذه من هنا، تمام، من هذا القانون ضمن منهجك. شوف شي يقول لك الكي يساوي لي سي كي على سي. إذا أنت أول شي مطلوب منك أن تحفظ هذا القانون. لما يجي يقول لك عرف لي ثابت العزل الكهربائي، قبل تتذكر هذا القانون تقول كي يساوي سي كي على سي. على أساس هذا القانون راح نجي نعرف، راح نقول النسبة، يعني خط كسر، النسبة بين سعة المتسعة بوجود العازل وسعتها بوجود الفراغ أو الهواء. أكرر، النسبة يعني خط كسر بين سعة المتسعة بوجود العازل وسعتها بوجود الفراغ أو الهواء. تمام عزيزي الطالب؟ تمام. هسه اجينا وصلنا إلى أول نشاط من نشاطات الكتاب. هذا النشاط شو يقول لك؟ يقول لك نشاط يبين تأثير إدخال عازل كهربائي بين صفيحتي متسعة مشحونة ومفصولة عن البطارية في مقدار فرق الجهد الكهربائي بيناتهم. شوف عزيز الطالب، هذا النص لازم تعرفه كلش زين وتخليه في بالك كلش زين. ليش؟ بالامتحان الوزاري راح يقول لك اشرح لي نشاط تبين فيه تأثير إدخال العازل الكهربائي بين صفيحتي متسعة مشحونة ومفصولة عن البطارية في مقدار فرق الجهد بينهما، وما تأثيره في سعة المتسعة. أو احتمال شي يقول لك اشرح لي نشاط تبين فيه تجربة فاراداي. أكرر، يجيب لك بالامتحان الوزاري يقول لك سؤال اشرح لي نشاط تجربة فاراداي فقط، يعني بس هاي العبارة يذكر لك اشرح نشاط تبين فيه تأثير فاراداي أو تجربة فاراداي. أو يقول لك اشرح لي نشاط تبين فيه تأثير إدخال عازل كهربائي بين صفيحتين متسعة مشحونة ومفصولة عن البطارية في مقدار فرق الجهد الكهربائي بيناتهم، وما تأثيره في سعة المتسعة. تدري
عزيزي الطالب شنو يقصد لك بهذا النص؟ يقول لك عزيزي الطالب أريد منك أن تبين لي إذا أدخل مادة عازلة كهربائيا بين صفيحتين متسعة، هاي المادة العازلة شنو تأثيره راح يكون على فرق الجهد؟ يعني هل فرق الجهد راح يبقى ثابت، أم هل فرق الجهد راح يزداد، أم هل فرق الجهد راح يقل؟ وبالنتيجة لهذا الشيء شنو راح يصير لسعة المتسعة؟ فهمت عزيز الطالب؟ وكرر لك مرة ثانية. بهذا النشاط يقول لك عزيز الطالب إذا أجي أدخل مادة عازلة كهربائيا مثلا فلين أو خشب بين صفيحتين متسعة، خلينا نقول هذين الاثنين هم صفيحتين متسعة، أجي إذا أدخل بيناتهم خشب أو فلين، شنو راح يصير الفرق الجهد اللي راح يتولد لي بين صفيحتين متسعة؟ هل هذا فرق الجهد اللي راح يكون ثابت، أم هل راح يزداد، أم هل راح يقل؟ وبالنتيجة لهذا الشيء مال فرق الجهد شنو راح يصير السعة المتسعة؟ عزيزي الطالب الجواب النموذجي مالك مال هالنشاط، أول شيء عندك خطوات، أي نشاط يذكر لك إياها بعدة خطوات للإجابة على هذا النشاط. الخطوة الأولى لازم تذكر له أدوات النشاط، الأدوات اللي راح تستخدمها. ثاني شيء لازم تذكر له خطوات النشاط يعني خطوات العمل. آخر شيء لازم تذكر له الاستنتاج. إذن أي نشاط يجيب لك إياها لازم بإجابتك عندك 3 خطوات: الأدوات المستخدمة، خطوات العمل، خطوات النشاط، الاستنتاج. أني الأساس مالي أدوات النشاط. الأدوات النشاط خل نجي. أدوات النشاط من وين أستخرج عزيزي الطالب؟ هو نفسه من صيغة السؤال ماله، يقول لي بين تأثير إدخال عازل كهربائي. إذا أنا هنا عرفت أحد أدوات النشاط عندي، أنا محتاج المادة عازلة كهربائيا. قاعد تشوف في أدوات النشاط قايل لك لوح من مادة عازلة كهربائيا ثابت عزلها كي. خوش، إدخال عازل كهربائي بين صفيحتين متسعة مشحونة ومفصولة عن البطارية. هو ذكر لك بطارية، إذا أني أحد أدوات المحتاجها محتاج بطارية، تمام؟ بطارية فولتيتها مناسبة. وأيضا شنو أحتاج بالتأكيد لهاي العملية؟ أحتاج متسعة ذات صفيحتين متوازيتين. هو هنا قايل لي إدخال عازل كهربائي بين صفيحتين متسعة، وأيضا أنا راح أحتاج إلى أسلاك توصيل. إذا شنو أدوات النشاط اللي عندي؟ متسعة ذات صفيحتين متوازيتين، أسلاك توصيل، بطارية، لوح من مادة عازلة كهربائيا، وأيضا أحتاج إلى شيء فولتمتر مناسب. ليش أحتاج الفولتمتر عزيز الطالب؟ هو شو يقول لي؟ يقول لي بين لي شو راح يصير لمقدار فرق الجهد لما أدخل عازل كهربائي. فرق الجهد شلون أنا راح أعرف شنو راح يصير بيه؟ غير عندي أداة قياس لفرق الجهد. إذن أداة قياس فرق الجهد هو الفولتمتر. على مود هذا راح أحتاج أيضا لأداة اسمها فولتمتر. تمام عزيز الطالب؟ شوف هسه راح أجري لك التجربة. بداية أنا راح أجيب متسعة. المتسعة تتكون لي من صفيحتين، تمام؟ هاي الصفيحتين اللي أنا جايبها ابتداء غير مشحونة. شلون أشحنها؟ لازم أجيب بطارية، تمام؟ أجي أربطها ببطارية. أربطها ببطارية عن طريق شنو؟ غير عن طريق أسلاك توصيل. إذا راح أربط القطب الموجب مالت البطارية بإحدى الصفيحتين، راح تنشحن هاي الصفيحة بالشحنة الموجبة، وأربط القطب الثاني مال البطارية القطب السالب بالصفيحة الثانية.
إذا راح تنشحن الصفيحة الثانية بالشحنة السالبة. وأنا عملية شحن المتسعة ذاكر لك إياها سابقا في المحاضرات السابقة. تمام؟ إذا أول خطوة أنا جبت متسعة ذات صفيحتين متوازيتين مو مشحونة. شلون أشحنها؟ أجيب لي بطارية، أربط القطب الموجب مال البطارية بإحدى الصفيحتين راح تنشحني بالشحنة الموجبة، وأربط القطب الثاني مال البطارية بالصفيحة الثانية، إذا الصفيحة الثانية راح تنشحن لي بالشحنة السالبة. ورا ما شحنت المتسعة، هسه المتسعة وصل عندي حد انشحن، ايش راح أجي أسوي؟ راح أجي أفصل البطارية عن الصفيحتين، فقط راح أجي أطلع هاي البطارية. شلون راح أجيب بدال هاي البطارية؟ راح أجي أربط جهاز اسمه الفولت متر. الفولت متر نفس الحالة بيه قطبين موجب وسالب، راح أربط القطب الموجب مالت الفولت متر راح أربطها بالصفيحة أي اللي انشحنت عندي بالشحنة الموجبة، وأربط القطب السالب مالت الفولت متر بيا صفيحة بالصفيحة بي اللي انشحن لي بالشحنة السالبة. إذا الموجب ويا الموجب والسالب ويا السالب. لما أسوي هذا الشيء راح ألاحظ عزيز الطالب جهاز الفولت متر بتدريجات صايرة. يعني شلون؟ الفولت متر شنو هو عزيز الطالب؟ الفولت متر هو جهاز هذا الشكل. الفولت متر عزيزي هو جهاز من اسمه فولت متر، بالإنجليزي معناته يعني يقيس لي الفولتية، يعني يقيس لي الدلتا في. هذا الجهاز هذا شكله، تمام، بتدريجات، وهذا السهم ماله. تمام عزيز الطالب؟ أنا قبل ما أجيب الفولت متر واربطه ويا الصفيحتين كان القراءة مالت الفولت متر كانت تقرأ بالصفر. تمام؟ هسه هذا قاعد تلاحظه أمامك بالرسم، هذا يأشر لي على الصفر، يعني معناته ما قاعد يقرأ لك. لما أنا جيت وربطت الفولت متر بصفيحتين متسعة المشحونة، مباشرة أثناء الربط مالي راح ألاحظ بأنه السهم راح يتحرك من يم الصفر، راح يجي احتمال يقرأ لي 1 2، ما أعرف إيش قد راح يقرأ لي، بس السهم ما راح يبقى عند الصفر، راح يجي يتحرك. تمام؟ هذا السهم لما راح يجي يتحرك، هذا تدري ايش معناته عزيز الطالب؟ هذا معناته انه تولد عندي فرق جهد بين صفيحتي المتسعة. أكرر، أني لما جيت ربطت الفولت متر هذا الجهاز، جيت ربطته بين صفيحتين المتسعة اللي شحنتها بالبطارية. بداية ربطي ايش راح يصير عندي؟ هذا المؤشر مال الفولت متر راح يتحرك من يم الصفر، شوف الله أعلم يجي يم الواحد يم الاثنين ما أعرف يم الثلاثة، بس أهم شيء راح يتحرك من يم الصفر يروح للتدريجة الثانية. هذا التحرك مال المؤشر الفولت متر السهم ماله شنو معناته؟ معناته انه هذا يقول لي معناته صار عندك تولد لك فرق جهد بين صفيحتي المتسعة. أكرر، تحرك السهم مالت الفولت متر من مكانه من الصفر ايش معناته؟ معناته انه تولد لي فرق جهد كهربائي بين صفيحتي المتسعة. تمام؟ وضحت؟ هسه تولد لي فرق جهد بين صفيحتي المتسعة أول ما ربطت الفولت متر بالصفيحتين المشحونة. هسه وراها ايش راح أجي أسوي عزيز الطالب؟ راح أجي هالمرة أجيب أخلي مادة عازلة بين صفيحتين المتسعة، وما راح أفصل الفولت متر عن الصفيحتين. يعني شلون؟ هسه أقول لك شلون. أفرض راح أجيب قطعة خشب، تمام؟ بس خلي أغير اللون ماله. خلي أقول راح أجيب قطعة خشب أخليها بين الصفيحتين مالت المتسعة، هذا قطعة الخشب. جيت مباشرة قعدت بين صفيحتين المتسعة، وأنا الفولت متر ما فصلت عن المتسعة ذات الصفيحتين، الفولت متر ما فصلت عن الصفيحتين بعد باقي، بس جيت مباشرة بيدي شلت خشبة أو مطاط
أو أي مادة عازلة كهربائيا قعدت خليتها بين صفيحتين المتسعة. تدري ايش راح يصير هنا عزيز الطالب؟ راح أقول لك ايش راح يصير. هذا قراءة الفولتمتر على سبيل المثال قبل شوية كان يقرأ 2، تمام؟ أني لما جيت خليت المادة العازلة سواء كان الخشب أو المطاط بين صفيحتين المتسعة، أشوف أنه قراءة الفولتمتر السهم راح يبدي ينزل، راح يصير قليل. يعني إذا كان 2 راح يجي ينزل يصير 1 أو يصير نص. أهم شيء راح يجي ينزل قيمته. هذا ايش معناته؟ هذا معناته انه اني لما جيت دخلت مادة عازلة بين صفيحتين المتسعة فرق الجهد راح يقل عندي. تمام؟ أكرر، هذا شنو معناته؟ اني هسه شو استنتجت؟ اني لما جيت دخلت مادة عازلة بين صفيحتين المتسعة فرق الجهد قل عندي. كان بالبداية يقرأ 2 نزل صار 1. فهمت عزيز الطالب؟ هسه راح أجي أعيد لك بشكل سريع كل اللي حكيناه. شوف، راح أجيب صفيحتين مال متسعة، هاي الصفيحتين مو مشحونات، تمام؟ أريد أشحنهم. شلون أشحنهم؟ أنا شارح لك هاي المعلومة بالمحاضرات السابقة. أجيب بطارية، تمام؟ أربط القطب الموجب مالت البطارية بأحدى الصفيحتين، خلينا نقول ربطها بالصفيحة أي. إذا الصفيحة أي بيها شحنة راح تنشحن لي بالشحنة الموجبة. ليش تنشحن لي بالشحنة الموجبة؟ لأن ربطتها ويا القطب الموجب مال البطارية. عن طريق شنو ربطتهم؟ غير ربطتهم عن طريق سلك، تمام؟ مادة موصلة سلك. زين، أجي راح أربط القطب الثاني مال البطارية بالصفيحة الثانية. بشنو راح ينشحن الصفيحة الثانية؟ راح ينشحني بالشحنة السالبة. ليش بالشحنة السالبة؟ لأن ربطت القطب السالب مال البطارية بيها. تمام. هسه راح أبقي البطارية وأنتظر لحد ما ينشحن لي صفيحتين المتسعة. ورا ما يكتمل لي شحن الصفيحتين مال المتسعة شو أسوي؟ راح أجي أطلع البطارية، أفتح البطارية أطلعه. إيش راح أجيب بدال البطارية؟ راح أجيب بدال البطارية جهاز اسمه فولت متر. من اسمه فولت متر. شنو وظيفة الفولت متر عزيز الطالب؟ من هنا لنهاية السنة لازم تخلي هاي المعلومة ببالك. الفولت متر مهمته انه يقيس لي الفولتية، يعني يقيس لي، يقرأ لي فرق الجهد. تمام؟ راح أجي أربط الفولت متر بالصفيحتين. شلون أربطهم؟ الفولت متر همين بقطبين. أربط القطب الموجب مال الفولت متر أبيا صفيحة بالصفيحة الموجبة. ليش؟ لازم أربط الموجب ويا الموجب، وأربط القطب الثاني مال الفولت متر السالب بالصفيحة السالبة. شوف عزيز الطالب، قبل ما أنا جيت ربطتهم الفولت متر، قبل ما أربطهم كان ايش قد يقرأ لي الفولت متر؟ كان التدريجة مالت الفولت متر يم الصفر، يقرأ لي 0. تمام؟ لما جيت ربطت الفولت متر، تمام، بالصفيحتين المشحونة، أشو قبل قرأت الفولت متر قام من يم الصفر السهم، هذا السهم تحرك، خلينا نقول على سبيل المثال اجى قرأ لي 3. تمام؟ اجى قرأ لي على سبيل المثال قرأ لي 3. خلي ببالك هسه قلنا ايش قد من الصفر ايش قد قام ل3. ورا ما قرأ لي 3 ايش راح اجي اسوي عزيز الطالب؟ راح اجيب مادة عازلة كهربائيا سواء كان خشب، مطاط، اي مادة عازلة ثانية. ايش راح اجي اسوي بهاي المادة العازلة؟ راح اجي اقعدها بين صفيحتين المتسعة، واني الفولت متر ما عزلته، بعدني الربط باقي، بس جبت مادة عازلة كهربائيا خليتها بين صفيحتين المتسعة. ايش راح يصير عندي هنا عزيز الطالب؟ الاحظ راح أباوع أنه قراءة الفولت متر من 3 نزل لي مثلا على سبيل المثال صار عندي 1. زين،
هسه راح اقول لك عزيزي الطالب، انت شنو استنتجت هنا؟ راح اجاوب بدلا عنك، استنتج انه اني لما جيت دخلت المادة العازلة كهربائيا، فرق الجهد اللي اتولد لي بين صفيحتين المتسعة قل عندي. تمام؟ فرق الجهد قلنا شلون تولد لي؟ اول ما تحرك لي المؤشر من الصفر لثلاثة ببداية ربط للفولتمتر، تحرك المؤشر من الصفر لثلاثة، هذا معناته ان صار عندي فرق جهد متولد لي بين صفيحتين المتسعة. واني لما جيت دخلت المادة العازلة كهربائيا بين الصفيحتين، اشو المؤشر مال الفولتمتر من 3 صار 1 مثلا. هذا ايش معناته؟ شو استنتج منه؟ استنتج انه المادة العازلة تسبب لي بتنقيص مقدار فرق الجهد. اذا شنو تستنتج من هاي التجربة؟ استنتج انه اني لما اجي ادخل مادة عازلة كهربائيا، سواء كان خشب، مطاط او اي شيء بين صفيحتين متسعة، ايش راح يصير عندي؟ فرق الجهد الكهربائي المتولد بين صفيحتين المتسعة راح تقل. ايش قد راح تقل؟ شنو راح اللي يحدد مقدار اللي راح يقل به؟ راح يحدد لي الكي، مقدار ثابت العزل. ليش الكي؟ أنا ذكرت لك إياها قبل شوي، قلت لك كل مادة عازلة إلى كي خاص به. قلنا الخشب له ثابت عزل خاص به، قلنا المطاط له ثابت عزل خاص به، وهكذا. إذن شو استنتج من هاي التجربة مالي؟ استنتج انه لما ادخل مادة عازلة بين صفيحتين المتسعة، فرق الجهد الكهربائي المتولد بين صفيحتين المتسعة راح يقل عندي. راح يقل عندي على وفق شنو؟ راح يقل عندي وفقا لنسبة كي، اي نسبة ثابت العزل. ليش؟ لانه اني كل مادة عازلة الى ثابت عزل كهربائي خاص بي. وضحت عندك عزيز الطالب؟ تمام. هسه راح نجي بشكل سريع. يقول لك نشاط، اذكر لي نشاط تبين فيه تأثير ادخال عازل كهربائي بين صفيحتين متسعة مشحونة ومفصولة عن البطارية في مقدار فرق الجهد الكهربائي بينهما. وبعدين يقول لك وما تأثيره في سعة المتسعة. أنا بعد ما متطرق لهذا الشيء، هسه راح أجي أتطرق لك. أو قبل يقول لك اشرح لي نشاط تبين فيه تجربة فراداي وما تأثيره في سعة المتسعة. راح تجي أول شيء تكتب ضمن الجواب النموذجي أدوات النشاط. أدوات النشاط إيش عندنا؟ هو استخرجته من صيغة السؤال ماله، متسعة ذات صفيحتين متوازيتين العازل بينهما هواء غير مشحونة بالبداية، بطارية فولتيتها مناسبة، جهاز فولتمتر. أنا شو أسوي بجهاز الفولتمتر؟ شنو فايدته؟ أقيس بالفولتية. أسلاك توصيل، شو أسوي بأسلاك التوصيل؟ أربطهم هاي العناصر كلها مع بعض ويظل لوح من مادة عازلة كهربائيا ثابت عزلها كي. الخطوات مالي يقول لك أولا نربط أحد قطبي البطارية بإحدى الصفيحتين، وشرحت لك إياه، ثم نربط القطب الآخر بالصفيحة الثانية. ستنشحن إحدى الصفيحتين بها شحنة موجبة والأخرى بالشحنة السالبة. الخطوة الثانية ايش راح نسوي؟ نفصل البطارية عن الصفيحتين، فصلت البطارية. الخطوة الثالثة ايش راح اسوي؟ نربط الطرف الموجب للفولتمتر بالصفيحة الموجبة، ونربط الطرف السالب بالصفيحة السالبة. ايش راح الاحظ هنا عندي؟ راح اشوف انه مؤشر الفولتمتر راح ينحرف عن الصفر، يعني راح يقوم من الصفر مثلا قرالي 3 مثل ما شرحت لك اياه هنا، قام لي من الصفر اجى قرالي 3. تمام؟ لما قرالي قام لي من الصفر لثلاثة، هذا ايش معناته؟ هذا معناته تولد فرق جهد كهربائي بين صفيحتين المتسعة المشحونة في الحالة التي يكون فيها الهواء هو العازل بينهما. زين، ورا هاي الخطوة شو اجي اسوي؟ راح اجي اجيب مادة عازلة كهربائيا اخليها بين صفيحتين المتسعة. شنو راح الاحظ؟ نلاحظ حصول نقصان في قراءة الفولتمتر.
زين، هسه أنا شو استنتج لما صار عندي قراءة الفولتمتر؟ لما دخلت المادة العازلة من 3 نزل لي 1، شو استنتجت؟ استنتجت إدخال مادة عازلة كهربائيا ثابت عزلها كي بين صفيحتين المتسعة المشحونة يتسبب في إنقاص فرق الجهد الكهربائي بينهما بنسبة مقدارها ثابت العزل كي. ليش بالنسبة لكي؟ لأن أنا قلت لك كل مادة عازلة إلى ثابت عزل كائي خاص بهم. وفق يا علاقة دلتا في قل فرق الجهد قل، يا علاقة وفق هاي العلاقة دلتا في كي شي يساوي لي؟ دلتا في على كي. هذا العلاقة مهمة. وفق يا علاقة دلتا في كي شي يساوي دلتا في على كي. لحد هنا شرحنا. وراها شي يقول لك بالسؤال؟ وما تأثيره في سعة المتسعة؟ زين عزيز الطالب، أنا بالقوانين السابقة لما أخذت السعة المتسعة شنو كان قانونه؟ تتذكر؟ السي شنو كان يساوي لي؟ السي شي يساوي لي؟ كان كيو على دلتا في. هذا كان تتذكر بالمحاضرات الأولى قلنا السي شي يساوي لي؟ كيو على دلتا في. زين أنا وفق هذا العلاقة قاعد أشوف السي ويا شنو يتناسب لي؟ ويا الكيو، يتناسب طرديا مع كيو ويتناسب عكسيا مع دلتا في. ليش؟ السي وين صاير؟ صاير هنا بالبسط المقابل إلى شنو؟ كيو. السي وين صاير بالبسط؟ دلتا في بالمقام. إذا سي يتناسب عكسيا مع دلتا في. تمام؟ إذا بما أنه دلتا في صار عندي قل مقداره، إذا السعة المتسعة ايش راح يصير به؟ راح يزداد. ليش؟ لأنه العلاقة عكسية بيناتهم وفق هاي العلاقة، لأن دلتا في صاير بالمقام والسي صاير بالبسط، العلاقة بيناتهم إذا عكس، إذا العلاقة بيناتهم عكسية. إذا السي ازدادت دلتا في يقل، ودلتا في قلت إذا سي ازداد. إذا وفق هاي العلاقة ونتيجة لنقصان فرق الجهد بين صفيحتين المتسعة يقول لك تزداد سعة المتسعة. هاي العلاقة. وبثبوت لازم شي يكون؟ بثبوت مقدار الشحنة. شوف عزيز الطالب، هسه هنا بالقانون عندك كم متغير؟ 1 2 3. على مود تقدر تسوي علاقة بين 2 منهم لازم الثالث يكون ثابت. يعني هنا لما أقول سي يتناسب عكسيا مع دلتا في لازم أخلي الكيو ثابت. تمام؟ هذا شرط، لازم كيو يكون ثابت. نستنتج من كل هذا النشاط سعة المتسعة بوجود العازل الكهربائي تزداد بالعامل كي. إذا سعة المتسعة تزداد وفقا لشنو؟ وفقا لكي. وفق هذا القانون سي كي شي يساوي لي؟ الكي في السي. أكرر، سعة المتسعة بوجود العازل الكهربائي تزداد وفقا للعامل كي. سي كي يساوي لي الكي في السي. هذا النشاط شرحت لك يا عزيز الطالب، وأي شيء موجود بالنشاط من بداية لنهايته أنت مطالب به. تمام؟ فهمت عزيز الطالب؟ خوش. كل هاي التجربة عزيز الطالب اللي شرحته لك غايته الرئيسية كان منه هو يريد يقول لك هذا الشيء، يقول لك سعة المتسعة يزداد بالعامل كي، ويقول لك فرق الجهد ما بين سعة المتسعة ويقول لك أيضا العلاقة ما بين فرق الجهد وسعة المتسعة علاقة عكسية بثبوت شنو؟ الشحنة. وأيضا يقول لك العلاقة ما بين سعة المتسعة والشحنة شنو؟ علاقة طردية بثبوت شنو؟ بثبوت فرق الجهد. عندي 3 رموز قلنا، إذا أريد أسوي علاقة ما بين 2 منهم لازم الثالث أخليه ثابت. وهاي القوانين
مهمة، دلتا في كي شو يساوي لي؟ دلتا في على كي. هذا شو معناته؟ شوف عزيز الطالب، لما يقول لك دلتا في كي يساوي دلتا في على كي، يعني يقول لك دلتا في يقل بالنسبة كي. يعني دلتا في إذا كان الكي قيمته 2 راح يطلع لي نتيجة، أما إذا كان الكي قيمته 3 قيمة دلتا في كي راح يقل بنسبة أكبر. إذا كان الكي 4 قيمة الدلتا في كي راح يقل بنسبة بعد أكبر. هاي الأمور أنا راح أجي أشرح لك إياها رياضيا بالمحاضرات الجاية بالتفصيل. هسه فقط أريد منك أن تعرف هذا الشيء، دلتا في كي شي يساوي لي؟ دلتا في على كي. شنو معناته؟ دلتا في فرق الجهد بين صفيحتين متسعة يقل بالنسبة لكي. تمام؟ وأيضا سعة المتسعة يتناسب عكسيا مع فرق الجهد. تمام؟ بثبوت شنو؟ بثبوت الشحنة. وأيضا سعة المتسعة بوجود العازل الكهربائي تزداد. ليش تزداد؟ وفق العلاقة سي كي شي يساوي الكي في السي. تمام؟ لأن ضرب بيناتهم. شوف لما يصير عندك ضرب معناته سعة المتسعة تزداد بوجود العازل. أي شيء بالضرب معناته يزداد، لما يصير قسمة معناته يقل. وكل ما كان الرقم هسه مثلا هنا كل ما كان قيمة الكي أكبر سعة المتسعة بوجود العازل الكهربائي راح يطلع لي قيمته أكبر. ليش؟ لأنه صاير عندي ضرب ما بين الكي والسي. أما هنا كل ما كان قيمة الكي أكبر كلما فرق الجهد بين صفيحتين متسعة بحالة وجود العازل راح يقل. يعني إذا كان قيمة الكي 2 قيمة العازل خلينا نقول قيمة فرق الجهد بين صفيحتين متسعة طلع لي قيمة معينة. إذا صار الكي 3 هذا قيمة الدلتا في كي راح يصير أقل. إذا صار عندي 4 راح دلتا في كي قيمته راح تكون بعد أقل أكثر، وهكذا. وهاي الأمور مثل ما قلت لك بالمحاضرات القادمة راح أشرح لك إياه رياضيا بالتفصيل. زين عزيز الطالب، هسه بعد ما كملنا هذا النشاط تمام، اجينا بعده عندك سؤال وزاري جاي في أحد السنوات يقول لك علل. يلاحظ على كل متسعة كتابة تحدد مقدار أقصى فرق جهد كهربائي تعمل فيه المتسعة. أكرر، يقول لك قاعد نلاحظ على كل جهاز متسعة موجودة، قاعد نشوف باللوحة مال خلينا نقول الداتا ماله البيانات يكتبون بأقصى فرق جهد كهربائي تعمل فيه المتسعة، يعني تتحمل المتسعة. يقول لك فهل ترى ذلك ضروريا؟ أو يقول لك سؤال يعطى جدول يبين فيه مقادير ثابت العزل الكهربائي، يعني قيمة كي يقصد به ثابت العزل الكهربائي، وقوة العزل الكهربائي لمواد مختلفة تستعمل عادة كعازل بين صفيحتين متسعة. هسه أنا شرحت لك إياه قبل شوي ثابت العزل الكهربائي شو أقصد به، أما قوة العزل الكهربائي بعدني ما شارح لك عليه، هسه ورا شوية راح أشرح لك عليه. ولكن الجواب على هذا السؤال هسه أجي أسألك عزيز الطالب، لا تباوع لي على الجواب، فقط بس ركز لي. أقول لك سؤال عزيز الطالب، هل تحديد مقدار أقصى فرق جهد كهربائي تعمل فيه المتسعة فعلا ضروري؟ راح تقول لي ما أعرف، أنا متأكد. راح أقول لك عزيز الطالب شلون ما تعرف؟ أنا بأول محاضرة لك شرحت لك، تتذكر لو ما تتذكر؟ راح تقول لي ما قاعد أتذكر. أقول لك أني تتذكر لما شرحت لك موضوع الموصل الكروي المنفرد المعزول، قلنا نتيجة لازدياد الشحنة الكيو بزيادة الكيو إيش راح يزداد عندي؟ شيء اسمه جهد الموصل، بزيادة جهد الموصل إيش راح يزداد عندي؟ شيء اسمه فرق الجهد. تمام؟ لما يزداد عندي فرق الجهد
ايش راح يزداد عندي؟ شيء اسمه مجال كهربائي. لما ازداد عندي المجال الكهربائي معناته اني صار عندي الارم، معناته احتمال كبير راح يصير عندي حالة انهيار كهربائي. واعذروني على سوء الخط لان قاعد اكتب بالماوس. تتذكرون هذا لو لا؟ لما تزداد الشحنة ايش راح يزداد؟ قلنا راح يزداد الجهد. بزيادة الجهد ايش راح يزداد عندي؟ فرق الجهد. لما يزداد عندي فرق الجهد ايش راح يزداد نتيجة لذلك؟ راح يزداد عندي مقدار مجال كهربائي. ما دام زاد عندي مقدار المجال الكهربائي معناته اني دخلت الارم، انذار، معناته اني احتمال راح يصير عندي حالة انهيار كهربائي للمادة. شوف الجواب شو يقول لك؟ نعم ضروريا جدا. ليش؟ لأنه في حالة الاستمرار في زيادة مقدار فرق الجهد المسلط بين صفيحتي المتسعة. يقول لك بين صفيحتيها، يعني يقصد بين صفيحتي المتسعة. لما يزداد عندي مقدار فرق الجهد المسلط ايش راح يزداد عندي؟ يتسبب ذلك في ازدياد مقدار مجال الكهرباء بين الصفيحتين إلى حد كبير جدا. قد يحصل عنده الانهيار الكهربائي للعازل. ليش يصير انهيار كهربائي للعازل؟ نتيجة لعبور شرارة كهربائية خلاله. تتذكر شرحت لك هذا الموضوع بالموصل الكروي المنفرد المعزول؟ قلت لك بجسم الموصل الكروي راح يصير عندك مثل ثقب تعبر من خلال الشرارة الكهربائية. إذا لما يزداد عندي فرق الجهد الكهربائي راح يزداد عندي المجال الكهربائي، وكل ما زاد عندي المجال الكهربائي بالزيادة ماله راح يوصل الحد بعد خلاص راح يصير عندي انهيار كهربائي للعازل. ليش يصير انهيار كهربائي للعازل؟ لأن جتحة أو شرارة كهربائية راح تمر من خلاله، وبهاي الحالة فتتفرغ عند المتسعة من جميع شحناتها. وهذا شنو معناته؟ صار عندي تلف بالمتسعة. فهمت عزيز الطالب؟ أكرر، سؤال وزاري يقول لك يلاحظ على كل متسعة نكتب أقصى مقدار فرق جهد كهربائي تعمل فيه المتسعة، يعني نكتب على كل متسعة أقصى قيمة لدلتا في تقدر تتحمل المتسعة. ليش نكتب هاي القيمة؟ يقول لك هل هذا الشيء ضروري؟ تقول له بالتأكيد ضروري، لأنه أني إذا أبقى أزيد مقدار فرق الجهد داخل صفيحتي المتسعة وأعبر الحد اللي هو كاتب لي إياه، تمام، بهاي الحالة إيش راح يصير عندي؟ راح يزداد عندي مقدار المجال الكهربائي بين الصفيحتين، ولما ازداد عندي مقدار المجال الكهربائي هذا سلم لي معناته احتمال كبير راح يصل عندي حالة الانهيار الكهربائي للعازل. ليش انهيار كهربائي للعازل؟ لأن نتيجة لعبور شرارة كهربائية خلاله. هذا ايش معناته؟ معناته اني صار عندي تلف بالمتسعة، يعني المتسعة فرغت من شحناتها. وضحت عزيز الطالب؟ أتمنى الشرح يكون واضح. دائما هيك اقرأ عزيز الطالب، ترى ماكو شيء اسمه حفظ، كله مرتبط بالفهم. إذا فهمت مستحيل أن تنسى. تمام؟ هسه ورا يجي عندك سؤال وزاري مذكور أيضا في أحد السنوات: ما المقصود بقوة العزل الكهربائي للمادة وما وحدة قياسها؟ أكرر، يقول لك ما المقصود بقوة العزل الكهربائي للمادة وما وحدة قياسها؟ شنو يقصد بقوة العزل الكهربائي للمادة؟ عزيز الطالب هسه أريدك تركز على كلامي. تدري شو يقصد به؟ يقصد بأقصى قيمة للمجال الكهربائي يقدر يوصل إليه قبل ما أن يصير حالة الانهيار الكهربائي.
يعني شو أقصد بهذا العبارة؟ لاحظ معايا. شوف هسه أنا جبت اشتريت هاي المتسعة، تمام؟ بظهر هاي المتسعة ضمن الإرشادات ماله راح ينكتب عندك ماكسيمم دلتا في على سبيل المثال يساويني 5 فولت، تمام؟ وماكسيمم اي 200 فولت على متر، تمام؟ هذا ايش معناته؟ ركز لي هسه، عوف لي الدلتا في، دلتا في شرحت لك اياه قبل شوي، هسه انت ركز لي على الاي يساوي 200 فولت على متر. طبعا هذا ما ينكتب عليه الاي، فقط الدلتا في هو ينكتب، ولكن انا كتبت لك ان هنا الاي ايضا حتى فقط ابين لك الفكرة، تمام؟ هسه جيت رسمت لك هنا، تمام؟ على سبيل المثال هو يقول لي اقصى اي يتحمل هاي المتسعة يوصل الى هو 200 فولت على متر. جيت رسمت لك الاي، وهاي التدريج ماله بدأ من الصفر 50 100 150 200، اقصى حد ايش قد 200. شنو معناته اقصى حد الى 200؟ معناته اقصى حد للمجال الكهربائي بهاي المتسعة يوصل الى الزيادة بمقدار المجال الكهربائي هو 200. يعني قلنا الكيو لما يزداد راح يزداد عندي دلتا في، دلتا في عفوا راح يزداد عندي نتيجة الازدياد الكيو راح يزداد الفي، لما يزداد الفي راح يزداد عندي دلتا في، لما يزداد عندي دلتا في راح يزداد عندي؟ راح يزداد عندي الاي. الاي اقصى حد يوصل الى بالزيادة هو 200 فولت على متر. فوق 200 يعبر يعني يصير 200.1 راح يصير عندي حالة الانهيار الكهربائي. فهمت عزيز الطالب؟ أكرر، أنا لما يزداد عندي الكيو راح يزداد عندي جهد الموصل، ونتيجة الازدياد جهد الموصل راح يزداد عندي فرق الجهد، بزيادة فرق الجهد راح يزداد عندي المجال الكهربائي. أقصى حد بالزيادة اللي راح يصير بيها مقدار المجال الكهربائي المسموح به هو 200. إذا تجاوز 200 بوينت يعني صار 200.1 ايش راح يحصل عندي؟ راح يحصل عندي حالة الانهيار الكهربائي. فهمت عزيز الطالب؟ إذن يقول لك ما المقصود بقوة العزل الكهربائي للمادة؟ قوة العزل الكهربائي للمادة أقصى مقدار للمجال الكهربائي يمكن أن تتحمله تلك المادة قبل حصول الانهيار الكهربائي لها. يقول لك وتعد قوة العزل الكهربائي للمادة مقياس لقابليتها في الصمود أمام المجال الكهربائي المسلط عليها. وحدة القياس ماله قلنا فولت على متر، هو نفس يعني وحدة قياس مجال كهربائي. وضحت عندك عزيز الطالب هسه؟ تمام. هسه راح نجي نعمل مراجعة سريعة لهاي الأسئلة الوزارية الاثنين. السؤال الوزاري الأول يقول لك يلاحظ على كل متسعة كتابة تحدد مقدار أقصى فرق جهد كهربائي تعمل فيه المتسعة. يعني شو يقصد قلنا بهاي العبارة؟ يعني يقصد بي عندك هاي المتسعة يجي يكتب بظهره دلتا في ماكسيمم على سبيل المثال يساوينا 5 فولت. يقول لك هل هذا الشيء ضروري؟ تقول نعم ضروري. ليش ضروري؟ يقول لك لأنه في حالة الاستمرار في زيادة مقدار فرق الجهد بين الصفيحتين نتيجة لذلك ايش راح يزداد عندي؟ المجال الكهربائي. ولما يزداد عندي المجال الكهربائي ويعبر الحد المسموح له معناته راح يصير عندي حالة الانهيار الكهربائي للعازل. وبالنتيجة هذا ايش معناته؟ صار عندي تلف بالمتسعة وفقا شرحت لك اياه هنا. الكيو لما يزداد عندي ايش راح يزداد عندي؟ جهد الموصل. نتيجة الازدياد جهد الموصل ايش راح يزداد عندي؟
فرق الجهد الكهربائي بين الصفيحتين. نتيجة لازدياد فرق الجهد راح يزداد عندي شيء اسمه المجال الكهربائي، ولما قيمة المجال الكهربائي الزيادة مالته تعبر الحد المسموح به أي الماكسيمم ماله، إذن راح يصير عندي حالة الانهيار الكهربائي. الانهيار الكهربائي إيش معناته؟ معناته أن المتسعة صار عندي تالف. يعني شنو تالف؟ يعني الشحنات اللي بيها طلعت خارجها. تمام؟ هذا انتهينا منه. وأيضا هذا السؤال قلنا ما المقصود بقوة العزل الكهربائي للمادة؟ قلنا يقصد به أقصى قيمة للمجال الكهربائي المسموح يوصل له بالزيادة. أكرر، يقصد به أقصى قيمة لمقدار المجال الكهربائي المسموح يوصل له بحالة زيادته، يعني ماكسيمم E. تمام؟ إذا عبر هذا الحد ماله الماكسيمم E ماله، يعني الماكسيمم E ماله كان 200 فولت على متر، إذا عبر ال 200 فولت على متر صار 200.1، ايش راح يصير عندي؟ انهيار كهربائي. شوف يقول لك أقصى مقدار لمجال كهربائي يمكن أن تتحمله تلك المادة قبل حصول الانهيار الكهربائي لها. وتعد قوة العزل الكهربائي للمادة مقياس لقابليتها في الصمود أمام المجال الكهربائي المسلط عليه، يعني أقصى شيء يقدر يتحمله. والوحدة مالته شنو؟ فولت على متر. أعزائي الطلبة، والله أعرف أني قاعد أطول بالمحاضرة، ولكن قاعد أطول بالمحاضرة لأني حريص شديد الحرص أن أخليك تشرب المادة شرب، المعلومة ما تنساها، يعني ما يحتاج أنه تروح تحفظ وراها، مباشرة أكرر عليك أكثر من مرة حتى المعلومة تنخزن في ذاكرتك أبد تقوم ما تنساها. لأنه أرجع أكرر أقول أنت مو قدامي عزيز الطالب، يعني أنت لو كنت قدامي ورا ما أكمل شرح المادة أقول لك فلان فهمت علي أو فهمتي علي المادة، كنت تقولين نعم أو لا. فأني أكرر أكثر من مرة، أتخوف أقول ربما أكو طالب ما وصلت المعلومة بشكل كامل أو ما فهمها بشكل كامل، لأنه عزيز الطالب أني مؤتمن، تمام، ومحاسب أمام الله عز وجل إذا أبخست بحقكم وما وصلت المعلومة لكم بشكل كامل. أنتوا دورة إلكترونية عندي، يعني مو قدامي قاعدين، فحرصا مني أن أتأكد بأنه المعلومة وصلت لكم بشكل كامل وكلكم فهمتوا. على مود هذا الشيء أكرر المعلومة أكثر من مرة وأراجع المعلومة أكثر من مرة. تمام؟ وأنا أدري ربما أكو طلاب بيكم من أول مرة يفتهمها ووراها يبدي يحس بملل، ولكن أقول لك لا تحس بملل، ما يخالف، كرر معي أكثر من مرة حتى المعلومة تنخزن في ذاكرتك وبعدها نهائيا ما راح تنساها. تمام عزيز الطالب؟ إذن إلى هنا إن شاء الله راح أنهي معاكم المحاضرة الرابعة، وأي استفسار عندكم لا تترددون، راسلوني وإن شاء الله راح أجاوبكم. في أمان الله.